السلام عليكم ورحمة الله، معكم coach أنس، مدرب لياقة وحرق دهون الجسم. قناتي منوعات رياضية، حبيت أخصصها للفيديوهات اللي هي لياقة وحرق الدهون. فأي حدا عنده مشكلة بتخفيف وزنه، عنده مشكلة بوزنه الزايد، بترهلات الجسم، رح يلاقي الحل عندي في القناة. التمارين موجهة لكل صبية، لكل شاب، لكل ست، لكل طفل بحب يستفيد، ينزل وزنه ويحافظ على لياقة جسمه، يشد الترهلات الموجودة في الجسم، يتابع الفيديوهات اللي عم انزلها. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، فعلوا زر الجرس وشيروا الفيديو لحتى تنتشر القناة لجمهور أوسع من هيك. ورح أنزل على المنتدى أوقات رح أعمل فيها بث مباشر للتمارين اللي رح أعملها، فأي حدا بحب ينضم لنا أهلا وسهلا. رح تكون التمارين مجانا. رح نخصص يوم في الأسبوع يكون تمرين فيه مجانا للكل، يكون لياقة وحرق الدهون. فأي حدا بهم الموضوع هذا يدخل لعنا، أهلا وسهلا فيه، يعمل اشتراك بالقناة ويكتب لي بالتعليقات لحتى أعرف مين الناس المهتمة ومين الناس اللي بتحب تحافظ على لياقة جسمها ووزنها المثالي. دائما بدي دعمكم وتشجيعكم ووقفتكم معي لحتى قناتي تكبر. قناتي لسه جديدة، فأي حدا مو مشترك بالقناة يا ريت يشترك بالقناة لحتى تستفيدوا وقناتي تكبر كمان. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، فعلوا زر الجرس وشيروا الفيديو حتى يوصل لأكبر عدد من الناس، واستنوني بالفيديوهات الجديدة إن شاء الله رح تعجبكم. السلام عليكم.